السلام عليكم. اليوم مع وصفات ام وعيشكم بواحد الوصفة ديريها فطور ولا حشا، روعه تحفة. انا اليوم درتها بالتليتلي، تقدري ديريها بالروز بالبرغل كما حبيتي، نفس الطريقة ولا نفس la méthode. يلا تبعي معايا الاخر، فيها الخضرة فيها كل شيء. تبعي معايا الاخر تكتشفي الطريقة كيفاش حضرت الوصفة تاع نهار اليوم، اللي اكيد راح تجربيها وراح تعجبك. اول حاجة نبدا بها، حكمت انا هذه المقله نحب نطيب فيها، هكذا نطيب فيها ونقدم فيها مباشرة الماكلة تاعنا وتجينا باينة ومفروزه. اذا هنا درت كمية نتاع الزيت اللي راح نزيد لها شوية نتاع زبدة ولا تاع السمن. انا عندي واحد السمن شحال بنين راني نطيب به، يعطينا بنه هايلة في الماكلة. ندير هكذا شوية مع شوية زيت، وندير لهم حبه تاع بصل اللي كنت قطعتها رقيق، نديرها هكذا تتقلى لنا. نديرها تتقلى، على الاقل تتقلى لنا شوية. هاد الطبق تاع اليوم نعطولو حقه في التقليه باش الماكلة تجينا بنينه. عندي هنا فص تاع الثوم شوية كبير، الا كان صغير ديري زوج حتى ثلاثة. عفوا نزيد نسكرفجو على هذيك البصله تاعنا اللي راهي طيب. بعد ما تقلى لي هذاك الثوم، عندي هنا كمية تاع la viande hachée، ولا عندك صدر تاع الدجاج قطعية صغير، هنا ما يهمش تكون كمية كبيرة. انا درت غير شوية البنه اللي رايحة نفتحها مليح مليح باش ما طيبليش مكوره مع هذاك البصل والثوم اللي درتهم. ندخلوا الطياب شوية ديك la viande hachée. هنا حنزيد كمية تاع الخضرة. عندي هنا حبه تاع الزروديه اللي كنت قطعتها رقيق، حبه فقط، حبه تاع الفلفل طرشي مقطع صغير، وحفنه نتاع الجلبانه. دوك هنا الخضرة ديري اللي حبيتي، اللي عندك ديريها. اذا نديرها تتقلى لنا مع هذيك la viande hachée والبصل، يتقلاوهم مليح مليح. زيد عليهم حبيبه تاع الطوماطيش مسكرفجه، حبه واحدة فقط رايحة تكفي. الوصفة تاع اليوم مانيش حابة ندير لها الطوماطيش مصبره، ندير لها غير حبيبه صغيرة تاع طوماطيش تاع الحب. رايحين نتبلوا الخضرة تاعنا. واش راح ندير لهم؟ رايحة ندير لهم شوية تاع الكركم، كمية تاع الكركم، نزيد لها شوية تاع الزنجبيل، سكنجبير يابس ومطحون. دوك هنا التوابل، même التوابل ديري اللي حبيتي، يعني مسالة اذواق. ندير لهم فلفل الكحل، وعندي هنايا شوية تاع راس الحانوت تاع الناس بالسكره اللي نحييهم نهار اليوم، شحال بنين هايل، يعطيني بنه هايلة في الماكلة. شوفوا حتى اللون تاعو شحال شباب. يلا نقلي كلش مع بعض وندير لهم الملح. اذا نملحوا الخليط نتاعنا، نديروا الخليط، ندير حسابي انه راح نزيد تليتلي، من بعد نقدر نزيد ندوق. اذا نقلي كلش مع بعض. بعد ما تقلى لي مليح مليح هكذاك واحد 5 دقائق ولا اكثر، ندير له غير شوية تاع الماء، ما نكثرش الماء يا ربي، كاس ولا même pas كاس. بهذه الطريقة نغطي عليه ونخليه حتى يعاود ينشف. دوك انا راني حابة هاد الخضرة طيب لي، نغطي عليه ونخليه حتى ينشف تماما الخضرة طيب باش نعاودو نكملوا الوصفة تاعنا. اذا هنا من بعد ما نشفت لي الطنجره تاعنا، نشفت كامل، عاودت الطنجره تاعي خرجت كامل هذاك الزيت نتاعها، والخضره تاعي طابت، راني توشيت الزروديه الجلبانه كامل طايبين. من بعد هنا واش ندير؟ عندي كاس كبير نتاع تليتلي، تليتلي ولا الروز ولا ديري البرغل كيما حبيتي. انا اليوم خيرت التليتلي، التليتلي تجي خفيف على الروز. واش راح ندير؟ كاس نتاع التليتلي رايحة نغسلو مليح ونضيفو على الطنجره تاعنا بعد ما غسلته. اللي تحب تحمصو حمصية من قبل، حمريه ولا ديريه مباشرة كيما درتو انا نهار اليوم. نديرو يتقلى لنا مليح مليح مع الخضرة تاعنا حتى يتشرب لي من هذيك البنه، même يتشرب لي من هذاك اليدام. اذا نخليه يتقلى شوية. بعد ما تقلى لي راح ندير له زوج عبار تاع الماء، نعاملوه كيما نعاملو الروز. هذا العبر الاول، نديرو العبر الاول دائما نخلطو الطنجره تاعنا. وانتي دائما تليتلي ديري على حساب العبر تاع الطنجره تاعك شحال يديلك، ماشي تكثري من بعد تفيض لك ولا. على الاقل، ونخلوه يطيب في غرضه، ونزيد له العبر الثاني. اذا زوج عبار بعبر. نستنى حتى الطنجره تاعنا تعاود تولي تغلي. انا اصلا درت ماء سخون. مثلا هنا نقدر ندوق ونشوف est-ce que نزيد الملح ولا ما نزيدش. الا شفتو هذاك هو ما نزيدش. الطنجره يبدا تغلي، نقص النار تماما، نخليها شمعة ونغطيه ونخليه. راح ياخذ لي الوقت هكذاك واحد 10 دقائق قيس ما يتشرب لي كامل la sauce ويطيب. نطفي عليه ونعاود نرجع لكم. اذا هنا بعد ما شرب لي كامل هذيك la sauce، دوك على حساب الفرن تاعك، على حساب النار، كل واحد شحال يديروا الوقت. دوك واش راح ندير، نطفي عليه ونعاود نغطيه ونخليه 10 دقائق واحدة اخرى يتشرب مليح. مور ما نطفي عليه نعملو كيما نعمل الروز، نخليه 10 دقائق اخرى. بعد ما خليته زاد تشرب هكذاك واحد 10 دقائق، نحكمو ونخلطو وراح يزيد يتشرب. دوك انت حبيتي تسربيه في هذه المرحلة سربيه، حبيتي تزيدي تخليه يتشرب خليه. انا هنا نخليه، كاين اللي يحبوا شوية طري. اذا كل ما خليتيه كل ما تزاد تشرب هذاك الماء ولا هذاك la sauce تاعو. شوفوا لي شحال جا الشكل تاعو بزاف شباب ويجي بنين، يجي تحفة. رايحة نقدمه مباشرة. الوصفة تاع نهار اليوم هي معنا واجدة. بعد ما خليته ارتاح، قد ما تخليه يرتاح قد ما راح يتشرب لك وراح يجيك على حبه. تحبي تحمصي تليتلي تاعك حمصية من قبل، من بعد استعمليه. شوفوا معنا كيفاش يجي. حبيتي تاكلي في هذه المرحلة يكون مازال فيه la sauce، حبيتي تزيد تخليه يتشرب يولي لا حبه خليه. يلا ما عليكم غير تجربوا الوصفة اللي متاكدة راح تنال اعجابكم. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، والى اللقاء.